ساعة قبل كل شيء نحب نقول لكم عيدكم مبروك، سنين دايمة، ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والعافية. اليوم قررت نعمل فيديو متاع عيد الأضحى في الغربة باش نوريكم كيفاش نعديو العيد متاعنا. bien sûr الاجواء مش باش تكون كيما في تونس، اما هنا نحاولوا نتعايشوا مع الوضع. بالنسبة للفعاليات اليوم، juste باش نمشيو نقضيو شوية قضيات، باش نعملوا مشوى. حاسيلو اول فيديو هبطته في قناتي في الاخر كلا copyright، يعني لازم منهم اغلاط المبتدئين، ما نجمش نهرب منهم. ما حبيش نمسحو على خاطر كمان باغلاط وبكل شيء فيه انا متقبلته. في الاخر هذاك اول فيديو نهبطو. donc توا نكمل نشرب قهوتي، بعد نمشي نحضر روحي ونمشيو لل supermarché. see you later. والكبش يدور، الكبش يدور. وقروا يا ذباح ويا ززار، اذبحوا بالراحة. chocolat noir، واحدة فرامبواز، واحدة orange. enfin توا وصلنا للدار من بعد ما عدينا حكاية سويعة هكاكا في ال supermarché. باش نوريكم من بعد القضية اللي خديتها من غاديكا. اما قبل كل شيء ساعة لازمني نبدل ال outfit نتاعي، نبدلو ال look نتاع العيد اللي هو look الجبة. donc نبدل ونرجع لكم. تدام، توا باش نوريكم شنو شريت. اول حاجة عنا شوكولا، على خاطرني على قريب نروح لتونس، شوكولا زاده. خديت ال coffret هذايا فيه biscuit و chocolat وهكا فازات. خديت كاوكاو باش نعمل من بعد خبزه جاتو. زيت زيتون، زيتون بكروز. خديت شيبس. لقيت بوتيك صغيرة بحذا supermarché، قلت نشوفها يا اخي، من بعد نلقى فيها شوارع من هكا مجركسين هكا مزيانين، قلت تجي هكا مع تريكو خلعة ابيض للصيف وشلاكة. هاي that's it. الشلاكة كانت ب 2 اورو كهو، والشورت كان ب 5 euros. donc توا انا باش نركحكم لهنا باش نعمل السفافد ونعمل كل شيء، وخليت الكاميرا لهنا على خاطر اسهل ليكم باش تشوفوا. توا باش نحضر السلطة المشوية. لهنا عملت سلطة مشوية، الصوص، شوية زيتونات، الفريت، اللحم المشوي. hello، انا رجعت لكم من بعد ما تعشينا وارتحنا باش نكمل فعالية العيد على خاطرها مستمرة. même si ما نحبش نصور في الليل برشا على خاطر ال lighting مش احسن حاجة، اما ميسالش هو vlog متاع نهار كامل، donc c'est sûr باش يكون فما مقاطع في الليل. توا بالنسبة لي انا حان الوقت لحاجة حلوة، على خاطر شكون كيفي يحشش على حاجة حلوة من بعد ما ياكل المالح. يا اخي قررت انه نعمل cake chocolat، وباش نوريكم كيفاش نعمل الكيك نتاعي. باش ناخذ صحفه، ناخذ عظمتين. شوفوا في العادة نحط زوز فناجن صغار سكر، اما على خاطر باش نستعمل كاوكاو بالسكر باش نستعمل فنجان واحد سكر. كيف كيف باش نحطو فنجان صغير هكاكا زيت، باش نحطو a pinch of salt، واحدة كاملة من خميرة الجاتو. باش نحطو الكاوكاو. الحقيقة ما عنديش قياس معين، نحط على حسب. نحس c'est bon، يعني يزيه. تو باش نحطو الفرينة. باش نزيدها شوية حليب. لهنا ناخذ ال moule متاعي اللي حطيت فيه papier cuisson. توا باش نحطو الكيك متاعنا. توا الكيكه متاعنا باش نحطها في ال four على 180 درجه، نخليها تطيب بشوية بشويه. ونعرف اللي منظرها توا مش احسن حاجه، اما trust the process، okay. توا الكيكه ولات بالرسمي كيكه. توا باش نخليها تبرد باش نعمل لها ال topping متاعها على بال ما هي بردت. بالنسبة لل topping اللي باش نعملو، هي حاجة سهلة على الاخر. باش نذوب بشوكولاته في شوية حليب. شوفوا، نعرف اللي الكيكه منظرها ماهوش احسن منظر، okay، على خاطر ال moule متاعي مقلبه شويه، اما انتوما كان تعملوها بال moule متاع العجلة تطلع مزيانه على الاخر. توا باش نحط هكا شوكولاته. صحيح منظرها مش احسن حاجه، اما صدقوني بنتها احسن حاجه، و surtout اللي هي سهله، وهاكم شفتوا فيسع فيسع عملتها، فيسع فيسع طابت. يعني بسم الله، بنينة يعني، بس شو نقول لكم، بنينة يعني شكر روحه. توا نحب نقول لكم اللي نحن وصلنا لاخر الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله تكونوا عملتوا جو معايا في العيد. كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا like، كان انا عجبتكم ما تنساوش تعملوا subscribe. كهو، ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله عيدكم مبروك مرة اخرى، و bye bye، نشوفكم في الفيديو الجاي.